السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنة وانتم طيبين. النهاردة العيد، حبيت ان انا اعمل معاكم اكلة جميلة كده، اكلة للناس اللي بيحبوا الاكل الحرش او الاكل الدسم، الأكل السمين، الأكل بتاع الناس الأكيلة اللي بتفهم في الأكل صح. هاعمل معاكم النهاردة الطرب. الطرب ده بيبقى بالمنديل بتاع الخروف، ده بيبقى عبارة عن دهن كده، حاجة كده عاملة زي المنديل، بس هي عبارة عن دهن يعني. هاعملها معاكم بطريقة حلوة وبسيطة، بس طبعًا ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك للفيديو، وكمان تصلّوا على النبي في الكومنتات، وكمان تكتبوا لي كومنت حلو كده منكم، وكمان تعملوا شير للفيديو علشان يوصل لناس كتير يستفادوا منه. هنبدأ معاكم الفيديو ونعمل معاكم الطرب الخطير اللي هيطلع معاكم بنفس الجمال ده. انا عملته وانا صايمة علشان كده ما دقتش معاكم. نسمي بسم الله ونخش على الفيديو على طول. ومعانا هنا الطرب بتاع الخروف اهو، بيبقى عامل زي شكل المنديل، بس عبارة عن دهن كده. الدهن ده بيبقى جوه بطن الخروف، تمام. ومعايا نص كيلو من اللحمة المفرومة، ومعايا بصل مبشور أو مفروم ومصفية منه المية، وطماطم برضو مفرومة كده وتوم، ومعايا بهارات كفتة وفلفل أسود وشطة وسبع بهارات وملح. هبدأ أخلط كل الحاجات دي في بعضها ونعمل كفتة. دي عجينة الكفتة، وكمان أنا ضفت معلقتين بقسماط بس نسيت أصورهم في الفيديو. معايا هنا اهو اللحمة، واللحمة بتاعتي كانت دسمة برضو شوية، يعني فيها حتة دهن كده، تمام. هضيف عليها البصل، بصلتين حلوين كده، واحط عليها الطماطم المبشورة مع التوم، وكمان البهارات بتاعتي، وهبدأ بقى ان انا اعجنهم مع بعض كده. وكمان هنا حطيت معلقتين بقسماط زي ما انا قلت لكم، لازم البقسماط علشان خاطر الكفتة ما تتفتلش مني جوه الدهنة كده وما تبقاش حلوة معايا، تمام. اهو كده عملتها وبقت جميلة خالص وجاهزة كده لان انا اشتغل فيها. هنا بقى المنديل بتاعي، شوفوا هو بيبقى عامل ازاي. انا بقى هبدأ اقطعه قطع كده متساوية او قطع كده بالطول على قد ما انا عايزة. عايزة تعمليه بالطول كده وتقطعيه بعدين، تمام. عايزة تقطعيه زي ما انا بقطعه كده، تمام. هنا انا قطعته كده بالطول، وخليته زي ما انتوا شايفين حتت صغننة كده. هبدأ اجيب بقى صوابع كده من اللحمة اللي انا عملتها كفتة دي، وهلفها كده رول. اهي ما شاء الله سهلة جدا وبسيطة. هاعمل كل الكمية اللي معايا بنفس الطريقة دي، بس هاعمل معاكم واحدة تاني تشوفوا اهو. قطعت الطرب كده قطع صغننة على قد الصابع اللي انا عايزة اعمله. اذا انتي حابة بقى تعمليه بالطول كله مرة واحدة، تمام، وترجعي تقطعيه، تمام، زي ما انتي بتبقي مرتاحة اعملي. اهو لفيت كل الكمية، هوريها لكم دلوقتي. ما شاء الله قطع معايا كمية كويسة. اهو خلصت كل الكمية معايا. هبدأ بقى ان انا احطها على سياخ كده من الشيش اللي هي الخشب دي. حطيتها كده بالطول وما نفعتش معايا، تمام. وعملت تيست كده لقيتها هتفك مني، جيت عملتها بالعرض، بس انا ما صورتش المقطع ده يعني راح مني وكده. خلصت اهو، حطيتها جوه العيدان طبعا كده. لو وصلت لحد هنا في الفيديو ما تنسيش تعملي لي لايك وتكتبي لي كومنت حلو وتدعي لي دعوة حلوة. خلصت كل الكمية وحطيتها اهو في الشيش. هبدأ بقى ان انا اسويها معاكم. معايا كده الجريل بتاعي او طاسة، اي طاسة او اي حلة زي ما انت عايزة، وممكن كمان تعمليه على الفحم على الشواية بيبقى خطير جدا. انا عملته على الجريل على البوتاجاز. حطيت هنا بقى العصيان بتاعتي او الشيش بتاعي اهو. الريحة اصلا بتاعته وانتي بتسويه كده حاجة خطيرة. وهبدأ ان انا اقلبه كل شوية، يعني كل دقيقة كده او كل دقيقتين اقلب فيه لحد ما يستوي معايا. ما شاء الله، شايفين الجمال؟ شايفين بقى هنا اهو بدأ ان هو خلاص قرب يستوي كده، وما بياخدش وقت، يعني ممكن بالكتير 10 دقايق بالظبط على النار. وعملت بقى جنبه طحينة، وعملت جنبه بصل كده بالخضار كده، حاجة كده ما شاء الله تحفة. هنا بقى كان استوى معايا اهون، وهبدأ ان انا اطلعه في طبق كده، ورشيت حبة من البقدونس الاخضر كده،
وهبدأ هنا بقى اعمل سندوتش خطير. بصوا بقى جبت معايا رغيف عيش بلدي، وهبدأ احطه بقى في الصوص اللي نازل من الطرب كده، وهبدأ احط بقى ايه طرب كده في السندوتش. شايفين الجمال ما شاء الله. ومعايا بقى كده اعدل الساندوتش بتاعي واحط ايه الطحينة الخطيرة كده جميلة. الله بالله استاهل لايك، استاهل لايك وكومنت حلو. شوية بصل بقى حلوين وعلى بقك وبألف هنا وشفا. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم زي ما قلت لكم ما تنسوش تعملوا لي لايك وتصلوا على النبي في الكومنت وتعملوا شير كتير علشان يوصل لناس كتير ويستفادوا منه. وما تنسوش تدعوا لأمي بالرحمة وربنا يحسن ما بين ايديكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.